Yeah. According to you, what exactly happened in Sidi Bouzid on the 17th of December of 2010? محمد بوعزيزي تونسي. Sorry, it's hard for me to To speak in Arabic. Okay. Yeah. Can I talk about how I knew about it and You can. It's. I mean, I want your point of view, and then if it's up to you the way you tackle that. Okay. Okay, ما عنديش ال version الصحيحة متاع الحكاية، كما أغلب الناس اللي كانوا في العاصمة. سمعت الحكاية على الفيسبوك. وقتها كنت بحذا مصاحبتي محامية، ثبتنا من الحكاية مع المحامين الموجودين في سيدي بوزيد. قالوا لنا راهو محمد بوعزيزي كان يخدم في السوق، هو بايع متجول، حرق روحه قدام الولاية خاطر فكولو الشراك اللي يخدم بها. يا اخي الناس بداو يتظاهروا، الناس بداو يتظاهروا قدام الولاية وين محمد بوعزيزي حرق روحه. البوليسية تدخلوا باستعمال العنف. That was it. Good. What did you get out of this revolution? For you, what does it brought for you personally? شخصيا معناها نعتبر ال révolution جابت لي برشا حاجات، أولها اللي ساهمت في إنه التوانسة يتخلصوا من الخوف متاعهم. أنا زادت تعبتني ال révolution شخصيا، معناها خاطر وليت exposée برشا عند الميديا، وتوا التوانسة، خاصة الناس اللي موجودة على الفيسبوك اللي تبع الأخبار، يعسوا على أخباري أنا أكثر من يعسوا على أخبار الثورة. How will Tunisia be in 10 years from now? صعيب باش واحد il anticipe les choses ويعرف كيفاش تونس باش تكون. Espérons نوصلوا نشوفوا تونس اللي نحبوا نشوفوها، تونس اللي فيها توانسة أحرار، التوانسة اللي يتمتعوا بالكرامة متاعهم. أما مش ساهل باش نوصلوا للحكاية هذه، خاطر كيما نشوفوا عام بعد الثورة الوضعية ما تغيرتش برشا، ولا نقولوا على الأقل اقتصاديا مشيت للأسوأ. صحيح التوانسة تخلصوا من حاجز الخوف، أما الخدمة الكبيرة باش نبنيو ديمقراطية مازالت ما تعملتش. لازمنا الناس الكل نحطوا اليد في اليد ونشوفوا كيفاش نبنيو بلادنا باش نشوفوا البلاد اللي نحلموا بها في 10 سنين. أما توا حتى حد ما ينجم يتكلم كيفاش باش تكون تونس بعد 10 سنين. Did you lose anything with the revolution? If you did, what did you lose? ضيعت حياتي الشخصية، ضيعت روحي. الوقت الكل معناها واحد مركز مع اللي صاير في البلاد، ما عادش عندي حياة شخصية بالكل. أما كما قلت مش هذا الأهم، الأهم إنه واحد يكمل يحارب باش يشوف تونس اللي يحلم بيها. Okay. Is it Yeah.